السلام عليكم متابعينا. حلقة جديدة من برنامج جودتنا راح نتحدث بها عن مواصفات وجودة الشافط الكهربائي نوع أسوار. ممكن التحكم بدرجة الحرارة عن طريق المفاتيح المبينة بالصورة من 160 إلى 480 سيليزي، كذلك المفتاح الآخر للتحويل من نظام سيليزي إلى فهرنهايت. بالإضافة أنه الجهاز أوتو سليبينج. فائدة الجهاز بشكل عام يفيد في أعمال الصيانة للمكونات الإلكترونية الدقيقة، حيث يمكن خلع أي جزء إلكتروني من البورد بشكل سهل بدون تسليط الحرارة العالية للكاوية العادية على البورد. تابعونا. محتويات الشافطة الكهربائية تتكون من الوحدة الرئيسية، بالإضافة إلى مسدس شفط السولدر، بالإضافة إلى قاعدة المسدس، بالإضافة إلى مجموعة تبات للمسدس تحتوي على ثقوب متغيرة، وكذلك أسلاك لتنظيف المسدس. بعد أن ربطنا الجهاز راح نشوف الجودة بالعمل.